نادت اذا بسالك يا ابن اخي اسالي عن وش تسالين صاحت دفنت اهلك يا بعض اهلي يا سجاد روس جدت واريتهم لو بس الاجزاء قال يا عم الروس ضر اشوف ابن زياد لا يزيد واحنا من بعدهم غصب ماشي عم زينب ما حد تدنى من الخلق شكلهم رموس غير محاسنهم يا عم حر الشموس وادفنتهم كلهم يا محزونة بلاروس وابو البطل عباس لا راس ولا يدين وكلهم ولد فرت السايل عن ابنه ورملت اللي الدمع وتصيح بغبنه العريس قل لي جنازة دفنها الله يا قلبي اش تحتمل من فجعة البيت الى ان تقدمت الرباب تسأل عن من تسأل عن حبيبيها عن الحسين وعن ابنها فلدة كبدها عبد الله الرضيع وجد الرباب تصيح قلبي من الوجه الذاب بالله اردن اشتك يا الذي واريت لحما عن نور عين حسين قبلته التراب شلت المبل عنا ونزلت الجسد بيا حال شفت اجسادهم يا نور عيني قالها بعرا قالت امشتك عن جميلي شفتي بعينك قال بس لا تسأليني